سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مزابلون برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنة مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سكان حقن سماين مدرن زراخ قولو عواج برهان هيوت أبوش دايزنك سلو سبيوتي معطوناي سماي متحلالفي سوكيت مزابلونن برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سقان حقن سماين مدرن زراخ بولو عواج برهان هيوت أبوش تيزنق سلو سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مسزابلون برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سقان حقن سماين مدرن زراخ بولو عواج برهان هيوت أبوش دايزنق سلو سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مزابلون برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سكان حكن سماين مدرن زراخ بقولو عواج برهان هيوت أبوش دايزنق سلو سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مزابلون برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سكان حكن سماين مدرن زراخ بولو عواج برهان هيوت عبوش بيزنق سلو سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مزابلون برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سقان حقن سماين مدرن زراخ بولو عواج برهان هيوت أبوش دايزنق سلو سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مزابلونن برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سقان حقن سماين مدرن زراخ بولو عواج برهان هيوت أبوش تيزنق سلو سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مسزابلون برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سقان حقن سماين مدرن زراخ بولو عواج برهان هيوت أبوش دايزنق سلو سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مزابلون برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سقان حكن سماين مدرن زراخ بقولو عواج برهان هيوت أبوش دايزنق سلو سبيوتي معطو ناي سماي متحلالفي سوكيت مزابلون برهان نفسي زيت أفي لبي مأكل جنت مثل أملاخ زعم ببلو وهدت سقان حكن سماين مدرن زراخ بولو
አዋጅ ብርሃን ሕይወት አቡሽ በይ ዝነገሰሉ ሰብዩቲ ማዕጾ ናይ ሰማይ መተሓላለፊ ሶኬት ምዛብሎን ብርሃን ነፍሲ ዘይጠፊ ልቢ ማእከል ገነት ምስሊ አምላኽ ዝዓንብበሉ ውህደት ጸጋን ሕግን ሰማይን ምድርን ዝራኸቡሉ አዋጅ ብርሃን ሕይወት ኣብ ውሽጠይ ዝነገሰሉ ሰብዩቲ ማዕጾ ናይ ሰማይ መተሓላለፊ ሶኬት ምዛብሎንን ብርሃን ነፍሲ ዘይጠፊ ልቢ ማእከል ገነት ምስሊ አምላኽ ዝዓንብበሉ ውህደት ጸጋን ሕግን ሰማይን ምድርን ዝራኸቡሉ አዋጅ ብርሃን ሕይወት ኣብ ውሽጠይ ዝነገሰሉ ሰብዩቲ ማዕጾ ናይ ሰማይ መተሓላለፊ ሶኬት ምስ ዛብሎን ብርሃን ነፍሲ ዘይጠፊ ልቢ ማእከል ገነት ምስሊ አምላኽ ዝዓንብበሉ ውህደት ጸጋን ሕግን ሰማይን ምድርን ዝራኸቡሉ አዋጅ ብርሃን ሕይወት ኣብ ውሽጠይ ዝነገሰሉ ሰብዩቲ ማዕጾ ናይ ሰማይ መተሓላለፊ ሶኬት ምዛብሎን ብርሃን ነፍሲ ዘይጠፊ ልቢ ማእከል ገነት ምስሊ አምላኽ ዝዓንብበሉ ውህደት ጸጋን ሕግን ሰማይን ምድርን ዝራኸቡሉ አዋጅ ብርሃን ሕይወት ኣብ ውሽጠይ ዝነገሰሉ ሰብዩቲ ማዕጾ ናይ ሰማይ መተሓላለፊ ሶኬት ምዛብሎን ብርሃን ነፍሲ ዘይጠፊ ልቢ ማእከል ገነት ምስሊ አምላኽ ዝዓንብበሉ ውህደት ጸጋን ሕግን ሰማይን ምድርን ዝራኸቡሉ አዋጅ ብርሃን ሕይወት ኣብ ውሽጠይ ዝነገሰሉ